هادشي وقع فاش كانت عندي ديك 4 سنين. كنت في المول، في واحد المحل كبير ديال اللعاب، مع بابا واختي اللي كبر مني بعامين. كنت كنقلب على شي لعبه نشريها cadeau لصاحبي حيت كان عنده عيد ميلاد. بقيت كنقلب انا وبابا، واختي كانت كدور في المحل. لقيت واحد اللعبة عجباتني، وكنت كنقول كون غير كان l'anniversaire ديالي حتى انا. وهي تجي اختي وبدات كتجر بابا من يديه. بابا سولها مالكي بلا ما يشوف فيها، حيت كان هاز واحد اللعبة وكيشوف شنو فيها. وهي تقول ليه اختي: والو، غير واحد الراجل كان كيهضر معايا، صافي راه مشى دابا. بابا حط اللعبة من يديه ودار شاف فيها وسولها اين راجل. وهي تقول ليه اختي: راه واحد الراجل قال لي يلاه معايا نوريك الكليب ديالي، ولكن انا قلت ليه بلاتي نسول بابا في الاول، ولكن ما عرفتش فين مشى دابا. بابا ديك الساعة حيد لي اللعبة اللي كنت شاد، قبطني من يدي وشد حتى اختي وقال ليها واخا يلاه نقلبوا عليه، وتم غادي بينا جهة la caisse. المحل كان كبير وكنا كنتمشاو بالزربه. فاش قربنا للخرجه حدا la caisse، اختي نعتات في واحد الراجل خارج من المحل وقالت لبابا راه هو. عرفاتو من اللور حيت كان شعرو طويل، كان لابس manteau كحل، حاجة اللي جاتني غريبة حيت كان الموت ديال الصهد في ديك الوقيته. بابا بقى جارنا بالزربه عند البنت اللي في la caisse وقال لنا وقفوا هنا حدا السيده، انا راجع دابا. مشى كيجري عند الراجل وحط يديه على كتفو بالجهد لدرجة باقي عاقل على الصوت. بابا دور الراجل عنده وبدا كيغوت: فين هو الكلب؟ فين هو الكليب اللي بغيتي توري لبنتي؟ الناس كاملين وقفوا كيتفرجوا، وبابا بدا كيغوت عاوتاني: كنتي باغي تدي بنتي تشوف الكلب ديالك، فين هو؟ حتى انا بغيت نشوفو. الراجل كان كيحاول يتفك من بابا، ولكن بابا كان شانق عليه. بابا دار شاف في جهتنا انا واختي وبدا كيغوت: واش هذا هو الراجل اللي قال لك يلا معايا نوريك الكلب ديالي؟ اختي بقات ساكته وحنات راسها، كان كيحسب ليها بلي تسببت في شي مشكل ولا شي حاجه، خصوصا ان بابا كان كيغوت. دار عند الراجل وقال ليه: واش الكلب في طوموبيلتك؟ واش تما فين كاين الكلب اللي بغيتي توري لبنتي اللي عندها 6 سنين؟ شوية جاو ثلاثة ديال les agents de sécurité كيجريو، وبابا شرح لهم كلشي وطلق من الراجل. les agents de sécurité بقاو مع داك الراجل وشدوه وداوه. من موراها جات علينا ماما وخرجنا عندها. بابا بقى كيشرح لاختي بلي هي ما دارت والو، وانا نسول بابا بعقلي الصغير اللي ما فاهم والو ديك الوقيته: واش مازال غنشوفوا الكلب؟ بابا قال لي لا ولدي، الكلب هرب. فاش كنا غاديين في حالنا بانت لينا estafette ديال البوليس. اختي سولات ماما واش البوليس جاو باش يقلبوا معاهم على الكلب. ماما جاوباتها وقالت ليها لا، جاو على حاجة اخرى. ديك النهار قريت واحد القصة اللي فكرتني في هذا الشيء كامل، وانا نسول بابا على داك النهار، وهو يشرح ليا بلي فاش جاو البوليس شافوا طوموبيلت داك الراجل، وبان ليهم حاط في الكرسي اللوراني كورده، سكوتش، موس كبير، لقاط ومنشار. ملي داوه اكتشفوا بلي عنده في تليفونه بزاف ديال التخربيق ديال la pédopornographie. سولت بابا واش اختي في راسها هادشي كامل، وهو يقول لي لا، ومن الاحسن ما تعرف حتى حاجه.